السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم بقناتي، قناة مطبخي. اليوم راح نسوي التمن الأحمر العراقي بطريقة سهلة وبسيطة، وإن شاء الله تجربوها وتعجبكم. بس قبل ما نبدي، like و share للفيديو، ولا تنسون تشتركون بالقناة. يلا نبدي ونقول بسم الله ونبدي بطريقة العمل. عندي قدر على النار، راح أضيف ربع كوب من الزيت. بس يحمى شوية الزيت، راح أضيف 1 حبة من البصلة المفرومة ناعم. مثل ما تلاحظون حبايبي، وراح أضيف 3/4 الكوب من الشعرية. هنا بس يتغير لون الشعرية، راح أضيف 1 حبة من الطماطة وربع فلفل مقطعة ناعم. راح أضيف 3 ملاعق كبيرة من المعجون الطماطة وملعقتين كبيرة من الكاتشب و1 ملعقة كبيرة من الدبس الرمان. نقلبهم سوا لمدة 3 دقائق. راح أضيف 1 ملعقة صغيرة من الملح، وراح أضيف 2 كوب من التمن البسمتي المغسول. ما راح نقلبهم هواية حتى ما تتكسر التمن. راح أضيف عليها المي ونتركهم على نار وسط بدون ما نغطي. بس ينشف المي نغطي ونوطي النار ونتركهم على نار هادية لمدة نصف ساعة. هنا أنا راح أخلي ورق الزبدة، وهذا شكله النهائي. علينا وعليكم بألف عافية. أتمنى تسووا لي like و share للفيديو، ولا تنسون التعليق الحلو، وألف عافية.